يا استاذ يا استاذ يا استاذ ايه ده يا استاذ جمعه الشوال ده انا بحبك قوي ابعد عني اه لا ازاي ما عرفتكش استاذ محي اسماعيل ملك الترند اتفرجت على فيلم اسكندريه لا رأي. طب اتفرجت على فيلم اسماعيليه لا ها ايه تاني هو اهو ايه ده ازاي ما عرفتكش ده انا متربى عليك من وانا قد كده يا استاذ الله المفتش كرومبو يا سلام كان عندي محل عطاره واتسرق منه كمون يا ترى اللي سرقه عبده الميكانيكي ولا محمود الحلاق ولا سيد الفكهاني ابراهيم العجلاتي ابعد عني انا اكرم يا متخلف اكرم بيه وعامل في نفسك كده ليه يا سيدي وفي واحده مجنونه هنا في اللوكاندا بتدور عليا وبتقول ان هي بتحبني وكان في بيني وبينها علاقه واميره مراتي عرفت حلفه لا تقعد عليا لو طلع الموضوع صح وانت عارف بقى لو قعدت عليا شكرا وانا هتقول لي بقول لك ايه واللي يخلصك من الموضوع ده ادي له عنايه الاثنين لا عنين ايه عايزين اساتك هدلعه دلعني ماشي امسك بس هتعرف تخلص الموضوع ده يا باشا دقيقتين والحوار ده هيخلص امسك اهو باكو اهو باكو ثواني وجاي بسرعه ها عينيا استرها يا رب استرها يا رب لاجل حبيبك النبي يا رب تعال يا عز تعال يا عز ادي اكرم اهو بص مراتك دغدغت الدنيا انت عارف الازازه من دول بكام يا عم ده وقته هبقى اديك حقهم يا عم ايوه وعز هي موجوده وهتقول للاميره انها ما تعرفكش خلاص اتفقنا عز ها مش هنخرب بيت الناس خلاص تمام هعمل كده عشان بحبك بس بلاش بحبك دي قدامها والنبي بلاش بحبك ليه قولي لي انا اللي انت عايزاه ماشي انا كده كده يعني ما تقلقش يا اكرم انا في ظهرك اخوك الكبير اللي رباك هو فين يا جبان ابعقب والنبي ابوس ايدك والنبي استرها يا رب هو فين هو فين انا عايز اعرف راح فين انا مش هنا ايه يا عروسة واقفة لوحدك ليه امال فين العريس انا مش عارفة اكرم ازاي اتجوز واحدة زيك في همجيتك ووحشيتك معلش همجية ووحشية بس خلاص بقيت مراته انا مش انتي بس اكرم بيحبني انا من واحنا في ثالثة ابتدائي اكرم بيحبني من وانا في حضانة طب مفيش واحدة وانا جنين كنت بحبها بجملة المصايب اكرم بيحبني من وهو لسه بيعمل على روحه طب انا دلوقتي بعمل على روحي من الخضر عادي الجديد يا روح قلبي مش فاهمة مالك في ايه مفروسة ليه ايه هتدور وتطلع ولا ايه ونش في ايه اكرم بيحبني انا مش بيحبك انتي طب لو ولا لو موجود يقول لي يحب مين فينا اصلا والله ولا اقدر اقول يا انت كده زودتي سرعه الرادار هيلقط خلي بالك انا بقول لك اكرم مستخبي منك ورا المكتب ده اهو الهي تتشلف وانشي كده تعالالي تعالالي بنضاره الحدادين دي انت شغال لحام تعالي والله ما عملت حاجه يا حبيبتي والله ما عملت حاجه صدقيني ما عملت انا ما اعرفهاش انا ما اعرفهاش ايه وانت اي حاجه تصدقيني دي واقفه عماله بتعمل لي ايه عني بقى بتضحك اهي يا روحي ايوه عبيطه ما لازم تضحك عبيطه لا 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 قدامي بقى يلا يلا حاضر يلا بس والنبي تضرب يلا قدامي اوعي بقى والنبي اوعي بقى يلا يلا تعالى سيبيه سيبيه مجنونه سيبيه ايه ده ايه ده ايه ده يا بنتي ايه ده عبط ده سيبيه مجنونه بقول لك سيبيه